الفصل 30. أصغ إلى الحكماء لتنجو. نهبت الأرض بركضي المحموم، مضيت عبر المصعد إلى غرفتي، دسست نفسي في الفراش، أغمضت عيني لكي أمسح المشهد الذي رأيته قبل قليل. لقد ظل المشهد حاضرا في مجال الرؤية، بل لقد كان يزداد وضوحا كلما نفضت رأسي لأتخلص منه. ظلت عيناي جاحظتين، علي أن أفكر في الحل، بلغ السيل الزبا، وإذا لم أتدارك الأمر فسيكون قد قضي علي إلى الأبد. الريشات والخنجر والغرفة، الثلاث المنجيات، قلت لنفسي، وعلي أن أبدأ بالعمل فورا. سآخذ الريشات والخنجر وأخرج عبر غرفة القراءة في طابق السحر إلى خارج هذا المكان اللعين الذي لم أعد أدري ماذا أسميه. المعرفة شقاء. لن أنتظر ثانية أخرى. شربت ما تبقى من الحليب في الكأس، وأخذت الخنجر، وهرعت أسعى إلى المدخل لآخذ فخارة الخزف. في طريق 200 متر التي تفصل بين غرفتي والمدخل أتاني 200,000 هاجس حول سرقة الريشات. مع كل لحظة كانت تنبت في صدري شجرة زقوم من رعب اللحظات القادمة. ها هو المدخل صار أمامي، فقط علي أن أعبر البوابة. فخارة الخزف التي تحمل الريشات ستكون على يميني بالطبع، والكتاب ذو الألياف الضوئية عن يساري. وصلت وأنا ألهث. ها هي فخارة الخزف، على خلاف ما توقعت، تكذب كل هواجسي، مستقرة في مكانها لم يمسها أحد بأذى أو بسواه. وها هو اللوح المحفوظ، لا يمكن لأي مخلوق أن يخدش فيه خدشا واحدا مهما كان بسيطا. مددت يدي الاثنتين إلى فخارة الخزف مثل عاشق يمد يده إلى وجه حبيبته. ضممتها إلى صدري. شعرت بطمأنينة عميقة وبقوة عجيبة. نظرت نظرة أخيرة إلى الكتاب في اللوح المحفوظ، قبلته عيناي، وسألته أن يدعو لي وأن يكتب لي عنده أنني من الناجين. ومضيت. المصعد مليء بالجرذان الميتة وجلود الأفاعي المبدلة والعصافير المتحللة، وكذلك طبق الأديان والطوابق التي مررت عليها بنظراتي. كانت هناك كلاب ضالة تتجول في الأبهاء، بومات تطير على الأرفف، وغربان تنعق، وسعادين تقفز من رف إلى رف، وتتعلق بحبال الثريا، وتصدر أصواتا غريبة. فجأة أصبح المكان يضج بالموت الحي. في طبق السحر لم يكن هناك من شيء غريب سوى 1000 وجه من كلاب سود تطل من كل رف من الرفوف السفلية. كانت تهر وتدلي ألسنتها الحمراء، ولا تفعل شيئا آخر. منظر من شأنه أن يجمد الدم في العروق، لكن الطريق إلى النجاة لن تكون سهلة. مضيت باتجاه غرفة القراءة وأنا ألوي عنقي محاولا أن أتحاشى النظر في عيون الكلاب مباشرة، وكان صوت هريرها يشعرني بأن أسرابا من الفئران الصغيرة ذات الأسنان البارزة تمشي على جلدي. على باب غرفة القراءة توقفت. تأبطت الفخارة وأدرت باليمنى مقبض الباب، فشققته بما يسمح لي أن أرى ما في داخل الغرفة ولا يراني فيها أحد. كانت الطاولة المستديرة موجودة، لكنها خالية من أي شيطان. لم يكن هناك من أحد في المكان. المقاعد خالية كأنما لم يجلس عليها أحد منذ قرن. وباب الخروج كان كذلك واضحا، ولا يقف عنده أو أمامه لوسافر ولا غير لوسافر. وتعجبت، وراودني أمل بأن ما رأيته فيها من قبل إنما كان من صنع هواجسي، فتشجعت، فشققت الباب بما يسمح لي بالدخول، وخطوت أولى خطواتي في الغرفة، ونظرت حولي متوجسا. وفي لحظة خارج عداد الزمن برزت من الجوانب كلها عشرات الشياطين فجأة،
وأهداد هائلة من الكلاب السلوقية السوداء يلمع سوادها على ضوء الشموع التي اشتعلت فجأة كذلك. كادت فخارة الريشات تسقط من يدي من هول الصدمة. راحت عيون الشياطين تحدق في مباشرة. اخترقتني تلك النظرات الكريهة المرعبة حتى كادت ترميني أرضا. تمالكت نفسي وأردت أن أتخلص من الرعب المباغت بالصراخ، لكنني لم أستطع أن أصرخ ولا أن أصدر أي صوت باستثناء نفس متسارع كأنه نقرات ديك جائع من حب كثير متناثر. فكرت بأن أعود إلى الوراء إلى غرفتي وأفكر من هناك في طريقة أخرى للخروج، لكن ذلك بدا مستحيلا، إذ إنني ما إن حانت مني التفاتة خاطفة إلى الوراء حتى رأيت الشياطين والكلاب تسد الباب لكثرتها وتمتد عبر قاعة الطابق الفسيحة وتملأها عن بكرة أبيها. إذن صار الهروب إلى الأمام هو الحل مهما كلف الأمر، وعلى أي حال فلن تكون النتيجة أسوأ من التراجع. أحكمت قبضة يدي اليسرى على الفخارة ورفعت باليمنى الخنجر المسموم، ورحت أضرب يمنة ويسرة به بلا هوادة، وأنا أشق طريقي بشق الأنفس بين موج من الشياطين يحيط بي من كل جانب ويتقفز فوق رأسي وعلى كتفي. كل طعنة طعنتها في قلب شيطان أو غرزتها في عين عفريت كانت تخلف صيحة من ذلك الشيطان ترتج لها جدران المكتبة بكل طوابقها، كأنها تتمايل للسقوط علينا جميعا في هذه الغرفة المشؤومة. ضربت في كل اتجاه، صرخت في كل لحظة، هتفت: لن تهزموني. في كل ثانية: العارف بالله لن يهزمه شيطان، العلي معي، أنتم محض خيال، فلتذهبوا إلى الجحيم أنتم وأمهاتكم. سأخرج من هنا رغم أنوفكم الفطساء أيها الأبالسة. عرقي تصبب، دمي نز، جراحي ثعبت، روحي تعبت، أشلائي بعثرت، خنجري كاد أن يتكسر وهو يطعن في جلود الشياطين التي تشبه جلود المعاز. صرت على بعد خطوتين من باب النجاة، من باب الخروج، حين وقف لوسيفر بنفسه حائلا بيني وبينه، وراح ينتفخ كأنه بالون حتى كاد يبلغ طوله 4 أضعاف طولي. طعنت بالخنجر قدميه، فخار كأنه يسخر مني. رحت مثل طفل صغير يضرب بيده الصغيرة صدر عملاق وهو ثابت لا يتزحزح من مكانه. جربت بالخنجر أن أطعنه في موضع عورته، فقهقه كأنه يقول: نحن بلا عورات. كان التعب قد أكل مني كل شيء، والدم قد غطى كل جزء فيه، والخوف قد قضم كل طمأنينة لدي، والرجاء في أن أخرج من باب الحياة قد ألجأني إلى أن أبكي أمامه كطفل. ورحت أتهاوى، وتجمعت الشياطين حولي بروائحها النتنة تنظر إلي بتشف، وأحسست أن لوسيفر نفسه قد رفعني هذه المرة ليضعني في سدر كبير كما فعل بالخنزير، من أجل أن يقتطعوا من لحمي وأنا حي فيأكلونني. وقد قام بذلك فعلا. رميت كخرقة في السدر الوسيع، ورأيت عشرات السكاكين التي تلمع نصالها وهي تستعد للغوص في جسدي. قلت لهم: أنا هزيل لا أصلح، مليء بالدم لا أنفع، خائف لا أجزي، ذهب مني الكثير ولم يبقى إلا القليل فلن أشبع، لحمي لا يسمن ولا يغني مني. ولكن لغتي البائسة لم تحرك في مشاعرهم شيئا. خفض لوسيفر رأسه، وفعلت البقية مثله، وراحوا يتلون تمتماتهم. استغللت هذه اللحظات الثمينة التي تسبق الإجهاز علي، ورحت مثلهم أتلو صلواتي. في منطق القوة الجسدية سأكون أنا أمامهم أقل من ذبابة تسحق بأقدام جيش كثير العدد والعدة.
وفي منطق الدعوات التي تصل إلى رب كل فريق من الفريقين يختلف الأمر. كان ربي أقوى من ربهم. تذكرت شيخي في الفانية، رأيته حضر كما لو كان معي. قلت له: يا شيخ أنقذني. قال: ليس هذا لي، إنما لا يقال ذلك إلا له. فقلت: لقد خانتني العبارة. فقال: أصلح عبارتك يصلح حالك. فقلت: دلني إذن يا شيخ. فقال: من اطلع على ذرة من علم التوحيد حمل السماوات والأرض على شعرة من جفن عينيه. فقلت: نجوت إذن. فدعوت باسمه الأعظم فخاروا، ورأيت رؤوسهم تدور مثل طوافة على أكتافهم، وتراجعوا إلى الوراء كأنما دعاهم داع أقوى منهم، ثم صغروا كأنما صاروا فئرانا حائرة تركض مذعورة، ثم رأيتهم ينسحبون إلى جحورهم أو هكذا خيل إلي، ويخلو المكان منهم. وقمت ففتحت الباب وخرجت. كان الفضاء الفسيح أكثر مما توقعت. هممت أن ألتفت خلفي إلى المكتبة، إلى القلعة التي قضيت فيها أكثر من ربع قرن، إلى الماضي الجميل والمرعب معا، لكنني قررت ألا أفعل. لن أنظر إلى الوراء، لأنني تذكرت أنني قرأت عند السمعاني أن من التفت وراءه عاد إلى موضع ما التفت، ولا يحسن ذلك بأحد إلا بالعاشق، فإنه إذا التفت إلى موضع أحبابه لم ييأس أن يراهم يوما. مشيت خطوة 2 أو 3، ثم رحت أعدو كأنني أهرب من كل شيء، من وحش يلاحقني يريد أن يفترسني، من رعب كاد أن يبتلعني، من مكان كاد أن يصيبني بالجنون، مني الذي ظل منه شيء هناك في الكتب، في الأرفف، في ليالي القراءة، في التوغل في حدائق المعرفة. المعرفة وهم والمعرفة حق، المعرفة شك والمعرفة يقين، المعرفة إيمان والمعرفة كفر، المعرفة خير والمعرفة شر، والمعرفة كل شيء. ركضت شهرا كاملا حتى أتخلص من كل الرعب الذي عشته هناك، ونظرت بعد كل هذه الأيام حولي، فلم أرى إلا أرضا منبسطة بيضاء كأنما سبكت من فضة، تمتد في كل الجهات، ولا يبدو لها نهاية، لولا أنها تختلف في اللون عن الأرض الأولى التي عشتها أول قيامي من القبر لقلت إنها هي. مر شهر آخر، أمشي وأمشي ولا يظهر شيء. بعض شجرات السدر العتيقة في هذا المدى المفتوح تبرز بين فترة وأخرى، أجد عندها بعض الطعام من النبق الشوكي ومن جذور بعض الحشائش التي تنمو حولها، وأنام في ظلها يوما، ثم أتابع المسير. مرت سنة كاملة، لقد رجعت إلى الرتابة من جديد. إنني محكوم بهذا اللون من العيش الذي سيبدأ يفتك بي من جديد، والوحدة هي القاتل الآخر. أين النجاة إذن؟ تذكرت العطار فأشرق وجهي، لقد أنسيته عاما كريتا، والآن لا أدري كيف قفز إلى الذاكرة. نحن نتذكر ما يجب أن نتذكر، لكن بعد فوات الأوان. إنه أمر طبيعي، على الأقل أنا أفضل من الذين لا يتذكرون. الذكرى تهدي، تفتح فرجة في السد، تشعل ضوءا في نهاية النفق، تضيء سدفة من سدفات الظلام، ترشد، تعين على تحمل الوجع، وتقول أشياء لم تخطر من قبل على البال. قال العطار: في هذه الرشاد خلاصك، ابحث عن قبورها. هكذا بدأت أسترجع ما قاله، ثم لم أفهم كيف يكون الأمر على هذا النحو، فرحت أحاول استظهار ما قرأته في ذلك الكتاب. في الفانية أعطيت هذه القدرة على التذكر والحفظ، أحفظ الصفحة من 2 على الأقل. لست أفضل من الشافعي والطبري اللذين كانا يحفظان من مرة واحدة.
بدأت صفحات كتاب العطار تظهر أمامي، تلخص الموقف على النحو الآتي: في الخطوة الأولى ابحث عن القبور المناسبة. في الخطوة الثانية ارمي كل ريشة على صاحبها يستيقظ بقدرة الله ساكن القبر. في الخطوة الثالثة أصغي إلى الحكماء لتنجو. وبدأت رحلة البحث عن القبور.